ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كده فيديو جميل، فيديو بسيط. طبعا كلنا عارفين ان احنا دخلنا في موسم الشتاء. معظم الاولاد بقى بيجي لها البرد، وظهور البرد ده بيبقى محتاج مناعه قويه. فزي ما انت شايفه النهارده كده معانا الشمندر او البنجر زي ما بنسميه هنا في مصر. ده من اقوى المشروبات اللي ممكن ان شاء الله هتخلي المناعه عندك عاليه جدا. وصدقيني جميل، ويعني ممكن تعمليه زي ما بقولك كده باي نوع فاكهه معاه. انا النهارده هحط له تفاحه، ممكن لوحده، ممكن برتقال، ممكن ليمون، ممكن اي حاجه زي ما انت عايزه. ده شيء يرجع لك انت. بس عايزه اقولك القيمه الغذائيه بتاعه الشمندر او بتاعه البنجر عاليه جدا جدا. كفايه قوي ان هو بيرفع المناعه، بيقي من نزلات البرد، مفيد للبشره للشعر. طبعا الناس اللي عندهم فقر الدم بقى والانيميا، مش عايزه اقولك ادخلي كده اعملي سيرش على جوجل، هتعرفي الفايده اللي فيه. فايده كبيره جدا، فايده عظيمه. يعني يا ريت يا جماعه ما يتقطعش المشروب ده من بيتنا. والله بقى كمان لو تضيفي له عسل نحل، بس انا حقيقي النهارده مش عندي عسل ابيض. بس برضو انا بحب الحاجه مش مسكره قوي، فقلت اكتفي بالتفاحيه اللي معايا دي. وطبعا البنجر ده الموسم بتاعه وليه وصفات كتيره جدا. قلت بس ابدا معاكم كده بالعصير عشان تقويه المناعه، عشان موسم الشتاء، وان شاء الله هعمل لكم منه وصفات كتيره جدا. انا زي ما انت شايفه هنا دي بنجرايه كبيره، والتفاحيه انا غسلاهم كويس جدا. اول حاجه هعملها ان انا هاخد البنجر اسلقه سلقه حلوه كده، يعني 3/4 سلقه، عشان اما اجي اعصره يبقى لين معايا. دي بقى حله فيها ميه على النار، هبدا انزل كده بالبنجرايه زي ما هي كده، زي ما هي. تحطي البنجرايه دوبك بس الميه تغطيها، مش هتقعد 5 دقايق على النار. وطبعا انا ما قشرتهاش، لكن انا غسلاها كويس، وانا عايزه القيمه الغذائيه اللي في القشر بتاعها. فاعمليها بالطريقه دي. اول ما تبداي ان انت تجسيها تلاقيها انها ابتدت تدخل في السوا، تقومي طافيه عليها فورا. قلبي هي اتسلقت اهي. اول ما بتحطي فيها كده السكينه وبتلاقيها انها طريه، بتبداي ان انت تطلعيها ونبدا ان احنا نقشرها. ميه بقى عشان ميه بارده عشان اعرف اقشرها. بصي عايزه اوريها لك. اول ما بتعملي كده بصي القشره بتطلع ازاي، وكده يبقى انا خدت برده استفدت من القشره في الميه بتاعه السلق. واهي بتبداي ان انت تعمليها كده، بتتقشر معاكي بمنتهى السهوله. بس كده بقى بعد ما قشرناه بالشكل اللي انت شايفاه ده كده، قطعته قطع عشوائيه يعني، بس ما تكبرهاش قوي عشان الخلاط. وقطعت التفاح، ما خدتش التفاحه كلها عشان حسيت ان هو هيبقى تقيل جدا. التفاح هيديله سمك وهو اصلا بيبقى سميك. عايزه تحطي اي فاكهه تانية زي ما قلت لك يعني هيبقى رائع. دلوقتي بقى هنجيب الخلاط، وقبل ما اجيب الخلاط ما تنسيش تكتبي لي انت بتشاهديني من اي بلد، عشان ده بيساعدني جدا. بحب اعرف انتوا منين، واتشرف بيكم دايما. وما تنسيش تحطي الشير واللايك والكومنتس والحاجات الجميله التشجيعيه دي. يلا بينا بقى نجيب الخلاط ونعمل العصير بتاعنا. جبت الخلاط بتاعي كده بالشكل اللي انت شايفاه. هبدأ بقى ان انا اجيب العصير البنجر وابدأ انزل بيه اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. وهحط عليه شويه ميه صغيرين جدا. عايزه تحطي عسل زي ما قلت لك حطي، يعني اي حاجه عايزه تحطيها ليها فايده، حاسه ان هيبقى ليها فايده هو هيتقبلها. وممكن تعمليه برده ساده كده. القيمه الغذائيه بتاعته يعني انت ما تتخيلهاش. وزي ما قلت لك لو حد عنده انيميا او عنده فقر دم يعني هيبقى حلو جدا معاه. هنزل عليه بقى كده بحبه ميه صغيرين، ما تكتريش. وده ان انت شغالي الخلاط. هو خلص بالشكل اللي انت شايفاه معايا ده. طبعا هو بيبقى تقيل شويه، بس عايزه اقولك يعني ما تعملهوش خفيف قوي، عشان التقيل طبعا بيبقى فايدته اعلى. يلا بينا نصبه مع بعض. جيبي بقى الكاسه بتاعتك، نبدا ان احنا نصبه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو كده بالشكل ده بألف هنا وشفا. هيعجبك جدا وهيعجب الاولاد. ولو ما عجبش الاولاد حببيهم بقى فيه عن طريق ان انت تقول لهم الفوائد بتاعته، لان هو فوائده عاليه جدا. لو ما عجبهمش ممكن تضيفيه مع الفراوله، ممكن تضيفيه مع اي فاكهه يعني بصوره مبسطه، ما تحطيش كتير عشان ما يبقاش مركز. لو عجبك الفيديو ما تنسيش الشير واللايك والكومنتس. دمتم موفقين ودمتم في رعايه الله. بحبكم في الله.